صباح الخير الإخوان، كدايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله تعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم مرة أخرى بفيديو جديد، فيديو اللي غيكون تتمة للفيديو السابق اللي شفنا فيه أننا خدينا واحد السلعة بواحد المبلغ ديال 2000 درهم، بعنا فيها شي حاجة، صورنا واحد 2500 درهم وعاودنا تقدينا بها سلعة جديدة إن شاء الله اللي غادي نشوفو في هذا الفيديو هذا. سلعة نقية تبارك الله، شي حاجة اللي زوينة خدمنا بها، وفي الآخر ديال الفيديو غادي تشوفوا إن شاء الله الطبلة كيفاش ولات. المهم هذا هو ال bon الثاني لينا، فيه سلعة مختلفة، سلعة متنوعة، شارجورات، tendance الحسانة. المهم شي سلعة اللي زوينة إن شاء الله غادي تشوفوها كاملين، وغادي نشوفو الثمن باش شرينا كل حاجة وحتى الثمن باش بعناها إن شاء الله، باش تعرفوا الهامش ديال الربح وتعرفوا نيت واش هادشي فيه الربح ولا لا. اذا نبداو على بركة الله. غادي نبداو بهاد ال tondeuse ديال HTC اللي خديتها ب90 درهم وبعتها ب130 درهم تقريبا، زوينة. اذا خديت فيها واحد 40 درهم ديال الربح. خدينا هاد ال chargeur تا هو ب75 درهم، chargeur زوين فيه جوج ديال les câbles، واحد type C وواحد iPhone، وفيه واحد البوله اللي كتطلق واحد اللوان في ال plafond ديال الطوموبيل، زوينة ب75. كاين هاد ال chargeur هذا 30 درهم ديال iPhone، chargeur زوين. هانتوما غادي تشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير وال qualité ديالو. 30 درهم كيتباع حتى ل 40، 45 حتى ل 50 درهم. كاين هذا حتى هو فيه deux ports ديال type C، qualité واعرة، 40 درهم حتى هو باش خديتو، كيتباع ب60 درهم طاير. عندنا هاد ال chargeur حتى هو اللي كيجيب الكابل ديالو، فيه ال V8 وال type C، الثمن ديالو 11 درهم. السيبوره ديال التليفون حتى هي 13 درهم، الشكل ديالها زوين وكتباع ب20. كاين هاد السيبوره الاخرى التليفون، الثمن ديالها 24 درهم، فيها الالوان وفيها ال qualité ديالها زوينة، حديد ماشي بلاستيك، 24 درهم هو الثمن ديالها. خديت هاد السيبوره حتى هي اللي كتركب في ال clim ديال الطوموبيل، دايرة 24 درهم، كتباع حتى 40 درهم، هادي 45 كتباع مخيرة. كاينه السيبوره الموتور، الثمن ديالها 34 درهم وبعتها ب50. ها هي كيفاش كتجي réglable، كتريقل زعما على حساب الشكل كيفاش بغيتي نتايا، على حساب التليفون. زوينة عملية وفيها هامش ديال الربح زوين. عاودت خديت حتى من هاد البيفان هادو حيت تباعوا ليا في المرة الاولى مزيان، خديتهم 50 درهم وكنبيعهم ب70، 75. كاين حتى هاد ال baffle ديال ال sac خديته ب65 درهم، فيه صوت زوين. كاين حتى هذا ديال الرويضه كبير في الشكل ديالو، هانتوما غتسمعوا الصوت كيفاش داير. Bluetooth mode. كيتباعوا مزيان هادو، زعما ما تخافوش منهم، مبيوعين. كاين حتى هاد الفرفاره هادي حيت دابا الصيف هذا، فيهم اشكال والوان مختلفة، فيها 5 ديال السرعات، كتخرج البرد مزيان وكتباع. خديتهم هادو ب45 درهم، كيتباعوا ب60، 65 حتى ل70 درهم. نتا مع من تلاقيتي والطريقة كيفاش كتبيع. عندنا هاد الفرفاره اللي كتلصق في ال clim ديال الطوموبيل، كتخرج الريحة زوينة والشكل ديالها زوين، الثمن هو 18 درهم، كتباع ب30، 35. كاين هاد الطيارة هادي بالريحه ديالها 45 درهم، كتخدم بالطاقة الشمسية، هادي كتباع حتى هي، كتباع طايره، ما تخافوش منها هادي. عندنا ايضا هاد الرجلين ديال ماكينة الصابون ديال الثلاجة، فيهم الوان تا هما، الثمن ديالهم 13 درهم. عندنا هاد ال chargeur ديال سامسونج Type C 45 واط، كيتباع ب50 درهم. حتى هذا زوين. خديت هاد ال power bank ديال 30,000، خديتو ب100 درهم وبعتو ب130 درهم. power bank زوين. كاين هاد الكابل 4 في 1، حتى هو 11 درهم ب l'emballage ديالو و10 دراهم بلا l'emballage. عندنا هاد ال kit ديال شاومي، 7 دراهم حتى هما الثمن ديالهم. عندنا ايضا هاد ال MP3، 30 درهم باش خديتها. ها الشكل ديالها كيفاش داير. عندنا هاد البولا camping، خديتها ب65 درهم، زوينة، فيها واحد الضواو يا سلام، وفيها السينتا ديالها طويلة، وفيها واحد البولات اللي كيشعلو الضوء، كتجي زوينة في الشكل ديالها وعملية. 65 درهم. هادي راه مبيوعة حتى ب100 درهم. خديت ايضا هاد ال pack المكانة ديال البنات، هذا فيه جوج السماطي مكانة وليزيات بلوتوث، ب70 درهم الثمن ديالها. وهذه حتى هذه هي ديال الرجال، دايرة 75 درهم، حتى هي نفس الشكل. هادو كيتباعو ب100 درهم، هادو ما يحشموكش، زوينين. خديت حتى ال casque ديال JBL، زدت منه، الثمن ديالو 50 درهم لانه كيتباع مزيان. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبلة كيفاش ولات من بعد التجربة الاولى. داكشي اللي صورنا عاودنا تقدينا به سلعه اخرى وعمرات القضية تبارك الله. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش قدرت نعاون بشي حوايج اخرين اللي عاونوني حتى هما في البيع، بحال ال AI مثلا، بحال الفيسبوك، كنحط مثلا في marketplace تنبيع فيه، كنحط story في الانستغرام حتى هما كيتباعوا، كنحط في الواتساب مع الاصدقاء ديالك. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون شي حاجة جديده، غادي نوريكم كيفاش خدمت بهذا الشيء هذا.